السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد خيرا مما نقول، ولك الحمد مثل ما نقول، ولك الحمد فوق ما نقول. نصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله وسلم عليه، وأسأل الله الذي لا إله إلا هو بأحب أسمائه إليه كما ذكرناه في هذه الساعة أن يجمعني وإياكم به غدا في الفردوس الأعلى من الجنة، وأن يجعلنا وإياكم من عباده المتقين الذين إذا أعطوا شكروا وإذا ابتلوا صبروا وإذا أذنبوا استغفروا. أيها الأخيار، دقائق يسيرة، وأسأل الله أن يكتب أجر أحبتنا في مكتب الدعوة في أبعل حرصهم على مثل هذه المناشط، وأن يجعلنا وإياكم ممن يجتمع على موائد الإيمان دائما، ويجعلها لنا ولكم ذخرا عند الله عز وجل. حقيقة أنا والله الممنون بهذا اللقاء. كنت أفكر اللقاء في جامع الأبوين، وكنت حريص على دخول هذا المسجد حينما كنت أرى في المقاطع قبل عدة أشهر، ولا أدري أن اللقاء في هذا المسجد إلا بعد ما رأيته. فلي 3 وقفات. الوقفة الأولى حديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بأبي وأمي صلوات ربي وسلامه عليه من أسدى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تستطيعوا فادعوا له. والله يا أحبتي، ليس أعظم وليس أجل من أن تجد في هذا الزمن بالذات من يعينك على طاعة الله. فلما دخلت هذا المسجد وهذا الصرح وهذا المكان العظيم حقيقة الذي بذل فيه كثير من الأموال، وكنت أرى في المقاطع والله يسلم من كمان يعني يقول سمع كما من رأى. رأيت هذا الجهد الذي أسأل الله الذي لا إله إلا هو، لأن ما نقدمه لأخينا الدعاء له، وهو ما أنا والله ما أعرفه لكن ذكروا اسمه. فأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يحقق له ما وعده على لسان نبيه حينما قال صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كان كمفحص قطاه بنى الله له بيتا في الجنة. في الجنة تراه يقول في الحديث الآخر: لموضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما عليها. بس مكان عصا تملكه في الجنة خير من الدنيا، فكيف أخي المبارك بأن يبني له الله عز وجل بيتا في الجنة؟ فأسأل الله الذي لا إله إلا هو كما حرص على هذا الخير أن يجمع في هذا البيت بوالديه الذي أسمى هذا الجامع بهما وجعله على نيتهما، وأهله وزوجاته وإخوانه ونحن جميعا. ففضل الله عز وجل واسع، والجنة غالية. أدنى أهل الجنة وليس فيهم دني. الله يجعلنا وإياكم من أهلها، واجعلنا وإياكم من إذا أصبح وأمسى كان همه الجنة وكان همه آخرته. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أصبح وكانت الآخرة همه جمع الله عليه شمله، وجعل الله غناه في قلبه وأتته الدنيا راغمة. وأدنى أهل الجنة هو ما فيهم دني، من يكون له مثل ملك من ملوك الدنيا 10 مرات. حدث عن الجنة هي طول. الله يجعلنا وإياكم من أهلها. لكن ذكرني بشارة النبي صلى الله عليه وسلم لحبيبنا وأخينا بهذا، فيبشر بالخير. أسأل الله أن يحقق له ما أراد، ولقد يعني فيما أرى منه بذل عظيم في هذا الجامع، أول مرة أدخله، فمن حق أخينا علينا أن ندعو له. نعم، الدعاء. أسأل الله أن يكتب أجره وأن يجعل هذا الجامع بركة له في نفسه وفي أهله وفي ماله. أنا ما أعرفه، لكن الدعاء له بظاهر الغيب مستجاب. والله ما أدري هم معنا ولا ما هم معنا. أسأل الله أن يكتب أجره، فلا تنسون أخاكم من الدعاء. ثم عمارة المسجد يا أحبتي ليس بناءها فقط، وإنما هيأ الله لنا لكم هذا الخير. كنت في الروضة، في حديقة الروضة كلمة مع المغرب، والحمد لله النساء والرجال في هذا الخير، اللهم لك الحمد، ونحن في هذا. فقل نحمد الله أن جعلنا في هذا البلد. تروا نعمة. ذهبنا يا أحبتي إلى بعض البلدان والله وأنا أقسم أنهم يتمنون هذا المصحف ما يجدونه. المصحف هذا بطبعة المدينة. حتى أني أذكر في مكان من الأمكنة في جزيرة من الجزر لما أكرمونا
قالوا قلنا إيش يعني أقرب يعني هدية نهديها لصاحب هذا المكان أو هذا، قالوا أن يهدى له مصحف من مصاحف المدينة. فاحمدوا ربكم يا إخوان، عندنا مصحف المدينة عندنا مكتوب عليه خادم ليش؟ إهداء خادم الحرمين الشريفين، تروا نعمة، تدخل هذه بيوت الله متى ما أردت وتصلي متى ما أردت. أسأل الله أن يعيننا على هذه النعم. فالله عز وجل يسر لنا طرق ويسر لنا سبل طاعة الله عز وجل، فما بقي عليك أخي المبارك إلا أن تغتنم هذا العمر في طاعة ربك. يعني مثل البقاء في هذا المسجد، والله أسأل الله العظيم جعلنا وإياكم من أهل هذا بيوت الله عز وجل. لما تبدأ يومك بصلاة الفجر في هذا المسجد وفي هذا الخير، ويحفظك الله عز وجل. لما تبدأ يومك بخير من الدنيا وما عليها، يقول عليه الصلاة والسلام: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما عليها. فهذا الأمر الأول ما نطيع، هذه إشارة أن ندعو لأخانا، ولا تنسون أخوكم من الدعاء. ادع له في سوء بظاهر الغيب، والدعاء نبي الله عز وجل أمرنا بالدعاء. يقول عز وجل في سورة أظنها غافر: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أمرنا بالدعاء وعدنا بالإجابة، هذا الأمر الأول. الأمر الثاني، دائما إذا كان لكلمات تعلق على بعض الآيات اللي تقرأ، ونسأل الله يرزقنا تدبر هذا الكتاب ويجعله ربيع قلوبنا، لأن القرآن يا أحبتي نحن مع القرآن غدا على صنفين، فصنف عرف قدر هذا الكتاب وقرأه وتدبره وعاش معه، فالنتيجة غدا أن هذا القرآن شافعا له يوم القيامة. الله أكبر. يقول عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. تجتمع في ذلك اليوم، يقول عز وجل في أول سورة الحج: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يجمع الله الأولين والآخرين حفاة عراة، نسأل الله يجعلنا وإياكم في ظل عرشه وما لا ظل إلا ظله. ثم تأتي يا صاحب القرآن والقرآن يشفع لك في ذلك اليوم. ما كل يشفع يوم القيامة إلا من أذن الله بشفاعته. والله يا أحبتي من استشعر هذا الأمر، القرآن بين يديك، ثم تتألم إنه يمر على بعضنا 1440 دقيقة في اليوم والليلة وليس للقرآن نصيب في هذه الدقائق. واحد يسألني قبل فترة يقول: وش رأيك لو قسمت سورة الكهف في جمعتين؟ يقول نص جمعة أقرأ نص، وخلي النصف الآخر الجمعة الجاية. إلى هذا الحد حالنا مع القرآن. سئل أحد الموفقين من كبار السن اللي يتعلق بالقرآن، قال: يا والد كيف حال السلف مع القرآن؟ يشوفونه دائم يقرأ دائم يختم. قال: الله المستعان، حال السلف مع القرآن مثل حالنا مع الجوال. الله أكبر. ولذلك لما أقول 1440 دقيقة كم يأخذ الجزء منك؟ كم يأخذ الجزء؟ ترى من 20 إلى 25 دقيقة. طيب كم في من الحسنات؟ ما يزيد على 100,000 حسنة. ترى الحسنة الواحدة خير من الدنيا وما عليها، وتراك تودعها ما تودعها عند الراجح ولا عند الأهلي ولا لا، تودعها عند ملك الملوك هناك. ترى يا أحبتي إذا ذهبت أحيانا بعضنا يبغى له كشف حساب مختصر ولا من البنك، لو قال كشف حساب غالي حق سنة ويعطونه لازم يدفع رسوم ولا لا، لو قال أبغى لي كشف حساب عند الراجح ولا الأهلي وكشف الحساب يأخذ منها رسوم ولا ما يأخذ منها رسوم؟ طيب كم يطلع من الأوراق؟ كم يعطونا حق سنة؟ شوي ولا واجب من الأوراق؟ يا أخوان لترى لنا كشف حساب سنقرأه غدا، فاقرأ فيه كلام الله عز وجل: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ تلاوة القرآن، اقرأ الصيام، اقرأ تكبيرة الإحرام، اقرأ قيام الليل، اقرأ صلة الرحم ستقرأها. ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم من يقرأ غدا ثم
يبيض وجهه مما كان مع ربه عز وجل. ولذلك ما خلقنا الله عز وجل إلا لعبادته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فهذا حالهم مع القرآن. والصنف الآخر يشكوهم محمد عليه الصلاة والسلام على ربه، وقال الرسول كما قال الله عز وجل في سورة الفرقان: وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. انتبهوا، فالله ولو شيء يسير لا يفوتك 24 ساعة والقرآن نصيب، أقل ما تختم في الشهر مرة. وليس لفت انتباهي لأن هجر القرآن 5 أقسام ذكرها ابن القيم: في هجر تلاوة، وهجر تدبر، وهجر استشفاء، وهجر استماع، وهجر عمل. لفت انتباهي قول الله عز وجل: وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. سمعنا هالليلة ولا لا؟ الله يجعلنا وإياكم منهم. تأمل تدبر الآية، الحمد لله. من اللي يقوله؟ أهل الجنة إذا استقروا في الجنة. الدنيا هموم وغموم ما يكاد يمر. والله قلت قبل قليل إخواني في اللقاء المغرب، يعني أحد الأخوان من أحب الناس ومن أحرص الناس على الخير، نسأل الله أن يربط على قلبه. إذا اتصل بعين له اتصال صباح يوم أمس أو قبل يوم أمس، واتصلت على سمع أبو محمد قال والله عندي وفاة، حتى ما ذكرني ولما جتني الرسالة وإذا بها زوجته. سألت قالوا والله إنها معنا ليلها في صحة وفي عافية، وتعرفون يسهرون في الصيف أكثر الأسر. قال والله سهرت معنا لقبل الفجر، ويجيها كتمة ويجيها سكتة وتوفي. صليت عليها قبل عندي في الجامع الملك سلمان قبل يوم أمس. سبحان الله، الدنيا في لحظة يا أحبتي. إحصائية عام 45 عندنا في الجامع ما يزيد على 900، ما بين 800 إلى أظن فوق 900 جنازة في عام واحد اللي يصلوا عليهم عندنا في الجامع، ما بين سكتة وحادث. فنحرص ونبادر، لأنك غدا ستودع هذه الدنيا. ثم احرص على أن تكون من هؤلاء. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. خلاص، لا هم ولا غم ولا، إن ربنا لغفور شكور. نسأل الله يجعلنا وإياكم من أهلها. أما ما أودعكم به، لعل العنوان اللي سمعتوه وأختم، حديث النبي صلى الله عليه وسلم: بأبي وأمي. من استشعر هذا الحديث صلح حاله مع ربه ومع نفسه ومع الناس. وإيش رأيك لما يكون حالك صالح مع ربك وحالك صالح مع نفسك وعملك وحالك صالح مع الناس؟ إيش رأيك لما تجد شخص من الناس مع ربه ما شاء الله، ومع نفسه ما شاء الله، ومع الناس؟ إيش رأيكم؟ نعمة ولا ما هي نعمة؟ هذا عطانا بأبي وأمي، دلنا عليه الصلاة والسلام في حديث أختم به صلى الله عليه وسلم: وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يوفقني وإياكم له. من عمل به واستشعره صلح حاله مع ربه ومع نفسه ومع الناس. قال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. هذه الثلاث. الأولى لما تتقي ربك عز وجل يصلح حالك معه، تصلح مع الله عز وجل. يعني يعرج على تعريج يسير وأختم. ولما تقع، ما أحد منا يخلو من الخطأ. متى ما وقعت في سيئة وزلت بك القدم فاتبعها بالإيش؟ بالحسنة، ويكون خلقك مع الناس حسن فيصلح حالك مع الناس. أما الأولى فالتقوى فعل ما أمرك الله عز وجل به وأن تنتهي عما نهاك عنه. انتهى. كل ما أمرك به ربك أو أمرك به نبيك بأبي وأمي عليه الصلاة والسلام فأتمر به، ومتى ما نهاك عن نهي فانته عنه. وسأذكر يعني على سبيل المثال الغيبة، نهانا الله عنها ولا ما نهانا؟ نهانا عنها. طيب لا تغتاب يا عبد الله. قال الله عز وجل: ولا يغتب بعضكم بعضا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول بأبي، أنا أضرب إشارات وقس عليها، يقول عليه الصلاة والسلام: أتدرون ما الغيبة؟ وإن الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره.
قيل إن كان في أخي ما أقول، قال إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. وسبحان الله، اعلم يا عبد الله أن كل أمر أمرك الله به أو أمرك به نبيك صلى الله عليه وسلم، وأمرك بأمر ولم تأتمر به أو نهاك عنه ولم تنتهي عنه، فاعلم أن عقوبته وما يترتب عليه من الآلام في الدنيا قبل الآخرة، لأن الله لا يأتي أمرنا إلا بخير، ونبينا لا يأمرنا إلا بخير، وما فيه صلاحنا في دنيانا وأخرانا، فإذا خلاص انتهى. طيب الآن أضرب مثل آخر عن اللباس. النبي صلى الله عليه وسلم نهانا ولا ما نهانا؟ نهانا عليه الصلاة والسلام. والله عز وجل يقول وما آتاكم الرسول فخذوه. طيب نتكلم عن الإسبال الآن تجد كثير من أبنائنا وأحبتنا وإخواننا يعني يسبل إزاره، تجده يسحب ثوبه، نسأل الله العافية. كل واحد قبل ليلتين وأنا جالس معه قال طيب والله ماني متعمد، قال عليه الصلاة والسلام ما أسفل الكعبين إيش؟ في النار، هذا عام. طيب واللي يجره خيلاء نسأل الله، قالوا من جر من الثلاثة الذين لا ينظر الله إليهم يوم القيامة عد منهم من جر إزاره خيلاء. طيب عند النساء النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أم سلمة بين لباس المرأة أنه في الأرض شبر يخط في الأرض، يكون فضفاض ساتر لمفاتنها. طيب الآن تحزن الآن لما تجي لباس أخواتنا وبناتنا، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول صنفان من أهل النار لم أرهما بعد، صنفان من أهل لم أرهما بعد، ذكر من الصنفين نساء كاسيات عاريات، نسأل الله العفو والعافية. يقول بعض أهل العلم في وصف هذا اللباس متى ما يكون قصيرا، قصير رافعة فوق الكعب ونسأل الله العافية، أو ضيقا أو شفافا أو مشققا، أي وصف من هذه الأوصاف الأربعة فقد وقعت فيما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. أسماء بنت عميس صحابية رضي الله عنها قد تعدت 100 وعميت رضي الله عنها، جاء ابنها بقطعة من القماش وكان مسافر، وجاء لأمه وكان قطعة من الحرير، شوف من تربت على كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، فأهداها إليه فتحستها فحست بنعومة اللباس، قالت بني لعلها تصف لعلها تشف، قال لا يا أمه، كان ثخين حرير، قالت بني إن لم تشف فهي تصف، ثم أرجعتها له وتركتها ما لبستها، يمكن ما عندها شيء رضي الله عنه. فأقول هذا مثل، إذن تقوى الله عز وجل. الأمر الثاني وأتبع السيئة الحسنة تمحوها. حل متى ما اغتبت أو نظرت محرم أو سمعت، حاول يا أخي الكريم أن تتبعها بإيش؟ بحسنة، بتسبيحة، بصدقة، بصلاة، بأي أمر من الحسنات حتى تمحوها. ويقول الله عز وجل إن الحسنات إيش؟ يذهبن السيئات. هذا فضل ولا ما هو فضل؟ والله فضل ونعمة. وانقلوها، متى ما وقعت في سيئة يا عبد الله فأتبعها بالحسنة، وهذا موعود الله عز وجل أنها ستمحى، ونسأل الله أن يغفر ذنوبنا. قال في الثالثة وخالق الناس بخلق حسن. شوف كيف ختم الحديث بحسن الخلق. أسأل الله كما حسن خلقنا يحسن أخلاقنا. تعرفون منزلة حسن الخلق عظيمة. يقول عليه الصلاة والسلام أدناكم أي أقربكم مني منزلة أحاسنكم أخلاقا، أحاسنكم أخلاقا، أدناكم مني. والنبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر يقول أضمن بيتا في أعلى الجنة لمن إيش؟ لمن حسن خلقه، لمن حسن خلقه. وبيتا في وسط الجنة لمن ترك الكذب ولو كان مازحا، وبيتا في ربض الجنة لمن ترك المراء ولو كان محقا. لأن هذه بيوت الله يحققها لنا ولكل جميع، الله فضله واسع عز وجل. لكن ما هو الخلق؟ ابن عثيمين رحمة الله عليه صلى الله عليه وسلم يكون به في الجنة يشرح في هذا الحديث فعرف حسن الخلق بتعريف سهل. قال حسن الخلق في 4 أمور: في كف الأذى، وبذل الندى، والصبر، وبشاشة الوجه.
يسرها رحمة الله عليه، صلى الله عليه يكون به بالجنة، ابن حرصه. وهذه سالفة عشان ننساها وبختم إن شاء الله بعد هذا، لكن قبل ننسى القصة هذه له أظن زار الملك عبد الله رحمة الله عليه، رحمهم الله جميعا، صلى الله يجمعنا بهم في الجنة. فزاره، فكان بيت الشيخ متواضع، فقال يا شيخ محمد نبغى نبني لك بيت، شوف لك مكان حدده ونبني لك بيت فيه. قال والله الله يكتب أجرك، لكن عندنا بيت نبنيه في الصالحية. الله أكبر. قال الملك الله يعينكم. فلما خرج، صلى الله يرحمه ويرحمهم جميعا، ينزل الشفاء على الملك سلمان وعلى ولاة أمره يحفظهم بحفظه ويعينكم على طاعته ويحفظ هذا البلد وأهله. الشاهد لما خرج قالوا الجالسين يا شيخ محمد والله نعرف ما عندك بيت في الصالحية ولا تبني، وين ذا البيت؟ قال مقبرة الصالحية، ما تعرفونها؟ المقبرة في الصالحية، والشيخ يقصد القبر، يقول معنا بيت هناك شغالين فيه. الله المستعان. صلى الله يوقظ قلوبنا. دخل عليه ولد عبد الرحمن أكبر أبنائه لما كان في مرض موته رحمة الله عليه، فقال كان يحثون على الكيماء، والشيخ يخشى أن لا تساقط لحيته من الكيماء لما بدأ المرض السرطان، عافانا الله وإياكم. فقال يا أبو حث، قال يا عبد الرحمن الرسول عليه الصلاة والسلام توفى وعمره كم؟ قال عمره 63. قال وأنا كم عمري؟ قال والله يا والدي عمرك قريب 72. قال ما شفتني طوفت. الله أكبر، الله أكبر. أسأل الله يجعلهم في الجنة. فالشيخ عرف حسن الخلق ببذل الندى، كف الأذى، تكف أذاك عن الناس، كف أذاك عن الناس، عن أقارب، عن الناس. ترى الدنيا ما تسوى شيء، بعضهم نسأل الله يحل في حلوق الناس، صلى الله يعافينا وإياكم. وهذا شر الناس، من اتقاه الناس شر فحشه، ما هي إلا أيام معدودة، والله ما تسوى الدنيا شيء. نسأل الله يجعلنا من خرج من هذه الدنيا، لأن ما بينك وبين الله مبني على المسامحة، لكن ما بينك وبين الناس مبني على المشاحة. نحذر يا أخوان من المفلس يوم القيامة، كما قال عليه الصلاة والسلام المفلس، قال المفلس يوم القيامة من لا درهم وله دينار. قال عليه الصلاة والسلام المفلس يوم القيامة يأتي بحسنات، ولك نيته وقد ظلم هذا وشتم هذا واغتصب مال هذا، نسأل الله العافية. بعضهم شغال على الجهات كلها، الله يعافينا وإياكم. فيؤتى يوم القيامة ويأتون الخصماء والغرماء، وما فيه والله لا دينار ولا درهم، ما فيه إلا الحسنات والسيئات، لكن ما نستشعرها لأن الله المستعان. فتبدأ الحقوق، والله لا فيه مجاملات ولا فيه واسطات ولا فيه، ما الحسنات والسيئات. فكل يأخذ حقه من هذا الذي يتعدى على الناس، كل يأخذ حقه، حتى تقول الملائكة يا رب فنيت حسناته، يرفعون الله عز وجل يا رب فنيت حسناته، ماذا نفعل به؟ ولا زال في غرماء. قال خذوا من سيئاتهم ثم اطرحوها عليه ثم اطرحوه في النار. نسأل الله العافية، كف الأذى عن الناس وبذل الندى. أنت تبذل ما تستطيعه لأقاربك، لأهل بيتك، حتى أهل بيتك رحت البقالة تشتري لهم لبن وخبز، احتسب النية، تراك تبذل لهم وتراه محسوبا عند الله عز وجل. احتسب عند الله عز وجل، ولو أن تلقى أخاك وجه طلق، ولو كلمة طيبة. والصبر، الصبر على الطاعة، الصبر عن المعصية، الصبر على أقدار الله. ثم ذكر في الرابعة بشاشة الوجه. والله نحن نفتقدها في هذا الزمن، حتى الواحد دخل على أهل بيته يخسر عليهم ابتسم في وجه خير، لأنه كان بساما صلى الله عليه وسلم. ابتسم على جارك والقريبك، ما أنت خسران شيء. ممكن هذه الابتسامة اللي دخلت بها السرور على أخيك سبب في دخول الجنة. لا تستصغر من الأعمال الصالحة شيء، تراها بغي حياة، نسأل الله العافية، سقط كلبا فدخلت به الجنة. كيف إذا أدخلت السرور على أخيك المسلم؟ أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يغفر لي ولكم والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا من حبك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الذين إذا أعطوا شكروا وإذا ابتلوا صبروا وإذا أذنبوا استغفروا. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعمل صالح مبرور وتجارة لن تبور. نسألك اللهم ربنا غيث الإيمان في قلوبنا وغيث الماء في أوطاننا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل في أرضنا زينتها، اللهم أنزل في أرضنا زينتها. اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا، اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا، اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا. أنت الغني ربنا ونحن الفقراء، أنت القوي ونحن الضعفاء، لا إله لنا غيرك فنرجوه ولا رب لنا غيرك فنسأله. اللهم أنزل علينا بركات السماء وانبت لنا بركات الأرض. استغفرك ربنا إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرار. اللهم إن سقيت النصر لأمة الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم انصر من نصر الإسلام واخذ من خذل الإسلام، وكل إخوان المضطهدين في دينه في كل مكان يا رب العالمين، وإيد ونصير ومعين وظهيرا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا يا رب العالمين. اللهم اجعل بلاد الحرمين آمنة. اللهم من أراد بلاد الحرمين بسوء أو أراد مقدساتنا أو أراد ولاة أمرنا أو أراد رجال أمننا أو أراد نساءنا أو شبابنا أو بناتنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم أجر إخواننا في مكتب الدعوة في أبا علي حرصهم على هذه المناشط المباركة، وجزل الوزارة للشؤون الإسلامية خير الجزاء، واجعلنا من عبادك المتقين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، وشكر الله لنا ولكم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.